انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا اليوم غادي ندير لكم طريقه ترقاد الليمون الحامض بواحد الطريقه سهله وزوينه واللي كيوجد دغيا دغيا. دابا ندوزو للمقادير. نحتاجو الحامض مقطع دواور بحال هكا والملحه وقريعه غشريه. دابا غنبداو الحامض غنشدوه نبقاو ندوروه هكا في الملحه ونديروه في القرعه بحال هكا. وفي هاد الطريقه بهاد الطريقه هادي راه ما كنحتاجو لا ما لا والو، كنديرو غير الحامض والملحه كيجي زوين وكيتصوب دغيا ودغيا دغيا كيتوجد. الا بغيتي دغيا دغيا مده قصيره دغيا كيتوجد، ماشي بحال الاخر اللي كديري فيه الماء كيتعطل شي شويه كيدي مده باش عاد كيوجد. هاد الطريقه هادي كنديرها انا ديما ساهله، دغيا دغيا كيوجد ملي كنبغيه كنحتاجو دغيا دغيا كيوجد. اللي غنسالي غنوريكم راه عندي الاخر اللي دايره بالماء راه عندي مده هو مصوب كاين باقي قاصح داك باقي صبر حتى ما شحال. وما هذا كنبغيه دغيا دغيا باش كنحتاجوه كي مع كلشي كنحتاجوه في اي حاجه بغيناه. كديري دواور بحال هكا كتبقاي تزير عليهم، يعني واخا يجي ديال القرعه عامره بزاف راه كيهبط. بحال لقيتي لا غد ليه هكايا تلقاه هبط داكشي داك الحامض. الا عندك الحامض عاوتاني باقي زيديه، يعني ما غاديش يهضر بحال هكا كيتلوى لا غد ليه صافي كتلقاه هبط. غير زيدي ديري الحامض بزاف باش يطرقد لك بحال هكا ويطلق ديك الملحه ديالو. الملحه كتطلق داك الماء ديالها، ما غاديش نديرو لا ما لا والو. ها نتوما غتشوفوا نوريكم راه عندي واحد شويه باقي لي، غنوريكم كي كيجي وغنكملوا بحال هكا. غنكملها نعمر قريعه كامله. ها نتوما كتشوفوا هكا بحال هكا نبقاو نبركو عليها حتى كنكملوا كلشي هادشي اللي عندنا. نتوما كتشوفوا ما بقاو بحال هكا. حتى هاد الريوس هادو اللي ما كيصلحوش حتى هما كنرقدوهم بحال هكا. يعني طريقه ساهله وكيتوجد دغيا دغيا. كتبقاي داك الماء اللي كيبقى يقطر هو باش كيتأسل. هذا كيجي معسل بحال هكا صافي. ونسدو عليه ونتلاقاو ونوريكم الاخر اللي عندي اللي من قبل كي داير، ونوريكم هذا اللي عندي نيت بحال هكا وهو عندي مرقد باقي لي شي شويه معسل. غتشوفوا كي داير. دابا غنوريكم ها هو كيجي بحال هكا معسل بحال هكا يجي معسل زويون. وهذا اللي كنقضوه بالطريقه العاديه اللي بالماء. عندي هذه مده هو عندي هنايا وباقي قاصح، يعني غيبقى يصبر لي مده ما نحتاجوش. اما اللي كنحتاج بحال هكا كل نهار كنديرو دغيا دغيا كيطيب دغيا دغيا بحال هكا بحال هكا دغيا دغيا. وهاد القرعه هادي بحال من هنا لغدا غتلق لكم داك الماء، وداك الماء تبقاو ديروا له بحال هكا وهكا صافي. وداك الماء كيطلق كيولي معسل كله وصافي. هادشي اللي كاين. والسلام عليكم، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى ان الطريقه تعجبكم وتجربوها والسلام عليكم.